نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نوريكم الطريقه كيفاش تحتفظوا بالفواكه ديالكم في المجمد، تيدوموا مده طويله وكيسهلوا عليكم باش توجدوا العصائر ديالكم لي سموسي في رمضان. نوريكم دابا اول فاكهه. نبداو بالفريز. كناخذوا الفريز كميه نتوما اللي بغيتو، كتغسلوه مزيان، كتحيدوا ليه هذا الراس هذا وكتخليوه حتى كيقطر مزيان من الماء ديالو. دابا ناخذوا شي اناء فاش نقطعوه. تقطعوه بالطريقه نتوما اللي بغيتو، يا اما تقطعوه على شكل طويل بحال هكا، يا اما تقطعوه هكا دوائر اللي بغيتو. التقطيع كيبقى عشوائي على حسب نتوما الاختيار ديالكم. تاخذوا الفواكه وتحتفظوا بها، خصوصا ملي تيكونوا الفواكه شويه رخاص، حيت ديجا في رمضان كيكونوا غاليين. نكملوا على هذه الطريقه حتى نكملوا الكميه كامله اللي عندنا. بعد ما قطعنا هذا الفريز هذا قطعته قسمته على جوج، قطعت هذا على شكل دوائر وهذا قطعته عشوائي. هذا غادي نزيدو فيه السكر على حسب الذوق. انا نزيد غير واحد 4 ولا 5 د المعلقات ديال السكر. وهذا غادي نزيد معاه البنان، نحركوه شي شويه باش يدخل ليه السكر. وناخذوا دابا اكياس التجميد. يمكن نستعملوا الاكياس ديال البلاستيك العاديين ديال المجمد، يمكن نستعملوا الاكياس ديال دوك لي زيب. هاد الكميه هادي انا غادي نقسمها على جوج، نتوما ليكم الاختيار، كل واحد يقسم على الكونتيتي اللي باغي. دابا ناخذوا البنان نحيدوا منه هاد الخويطات ونقطعوه دوائر. ونكملوا حتى نكملوا البنان اللي عندنا كامل. دابا ناخذوا هاد الفريز والبنان، ناخذوا هاد لي بلاستيك ولا لي بلاستيك العاديين، ناخذوا هاد الفريز. انا غادي نقسم الكميه على جوج بحال الاول. بعد ما قسمنا الكميه ديال الفريز، هاد البنان هذا غنزيدو معاه الحامض معصر باش ما يكحلش لينا. نحركوه شي شويه ونزيدوه مع هاد الفريز. راه البنان والفريز كيجي في العصير زوين. ونقسموا الكميه على جوج. بعد ما كنزيدوا البنان على الفريز كنصرفوهم بحال هكا وكنحاولوا نخرجوا منه الهواء. ضروري يخرج منه الهواء اللي لداخل. ونسدوهم بهذه الطريقه هادي. بعد ما سدينا هاد الميكات هادو ضروري تحركوهم شي شويه باش هذاك السكر يدخل في الفريز كامل وعاد كتسدوه. ناخذوا هاد البنان الاخر اللي غنحتفظوا به بوحدو، نزيدوا عليه حتى هو الحامض باش ما يكحاش لينا. بعد ما كملنا ندوزو دابا نوجدو الفخوي الثالث. ناخذ كميه ديال لافوكا نغسلوها ونشفوها ونقطعوها عادي، نحيدو لها القشره ديالها. ما كنا كنعرفوا كيفاش نقطعوها. نحيدو لها بحال هكا القشره.
وناخذ شي اناء نقطعو هكا بالطوله، يمكن بالطول يمكن تقطعوها هكا من النص، كل واحد فيه الاختيار. ونكملوا على هذه الطريقه حتى نكملوا لافوكا اللي عندنا كامله. بعد ما نقينا لافوكا كامله نزيدوا عليها الحامض باش ما تكحلش لينا. ونحركوها غير بهذه الطريقه باش ما الا درنا فيها المعلقه غادي نخسروها. ناخذ شي بلاطو، ضروري نستعملوها بهذه الطريقه. ناخذ شي بلاطو ونفرشوا فيه لافوكا ونخليوها في المجمد واحد ساعه ولا ساعتين، عاد ديك الساعه نقسموها في بلاستيكات. كملت هذه الكميه الاولى. ضروري البلاطو تغطيوه بالسلوفان وتدخلوه المجمد، ونكمل هذه الكميه ومن بعد نتلاقاو. دابا ناخذ فرامبواز. انا خديت غير كونتيتي صغيره حيت كنبغي غير لي طاحطو لي ديسير. كتاخذوه كتغسلوه في الماء وشويه ديال الخل الابيض، ومن بعد كتستفوه في شي طبسيل ولا شي بلاطو، كتغطيوه بالسلوفان حتى هو بحال لافوكا، كتخشيوه في المجمد. الا بغيتو الحبات يبقاو كل وحده بوحدها. الا كنتو غادي ديروه عصير يمكن لكم من الاول تحتفظوا به في البلاستيكات. دابا ناخذ كميه ديال الكيوي. راه الكيوي زوين وغني بفيتامين سي. ونقيوه. بعد ما نقينا ديك الكميه ديال الكيوي تنقطعوها دوائر. انا هاد الكميه غنقسمها على جوج، وحده غنخلي كيوي عادي وحده غنخلطها مع الليمون. راه التحضيرات اللي قبل من رمضان كيوفروا عليكم الوقت بزاف. اي حاجه احتاجيتوها كتلقاوها في المجمد ديالكم. بحال قبيله ضروري خاصنا نخرجوا منها الهواء مزيان. دابا خدينا الليمون غسلناه ونقينا، حيدنا ليه هذيك القشره ديالو وحيدنا حتى داك الجلده الرقيقه اللي كتكون فوق الليمون، وكنقطعوه دوائر ونحتفظوا به هو والكيبول. ملي كنطحنوهم كيجيو زوينين. كنحيدوا ليه حتى داك القلب الوسطاني. حتى دوك العظيمات ديال الليمون حيدوهم ما تخليوهمش. نكملوا الكميه كامله ونزيدوا عليها الليمون، ومن بعد ندوزو نوجدوا الشكل الاخر. دابا ندخلوا هادو المجمد وناخذوا المونغ. راه تيكون موجود في السوق هذا الكبير وكيكون موجود في السوق الصغير، نتوما ليكم الاختيار. نقيوها. بعد ما قطعنا داك المونغ قطع كنديروها في بلاطو نفس الطريقه ديال لافوكا، ونغطيوها بالسلوفان ونحتفظوا بها بمجمد تجمد واحد شي شويه، عاد نديروها في البلاستيكات. ها هو لي فروي اللي وجدت معكم. راه هاد الطرق اللي قدمت لكم راه كيحافظوا على الفاكهه كتبقى زوينه في المجمد. هاد لي فرامبواز درتهم غير في هاد لي بواط الفاش كيجيو وغطيتهم بالسلوفان باش يبقاو مزيانين. ها هو المونغ، لافوكا، هذاك الكيوي اللي استعملنا بوحدو، الكيوي اللي مع الليمون، والفريز والبنان. ونتمنى تجربوا هاد الوصفات، راه غيسهلوا عليكم في رمضان ان شاء الله وغيوفروا لكم الوقت. ونتمنى تابوناو في لاشين وتبارطاجيوها مع صحاباتكم والعائله ديالكم. وبسلامه عليكم، بالصحه والراحه.